يعلم النبي صلى الله عليه وسلم بأهمية صلاة الجماعة، يعلم أنها ركيزة من ركائز الإسلام، يعلم أنها ميزة يتميز بها المسلمون اليوم عن جميع أهل الأديان. امضي إن شئت إلى بلدان المسلمين، أو امضي إن شئت إلى أوروبا وإلى غيرها وإلى استراليا ونيوزيلندا وإلى أدغال أفريقيا لتمر بالكنائس، وإذا ليس فيها إلا عدد قليل لا يجتمعون إلا يوم الأحد فقط، وربما لا يجتمع إلا عدد لا يكاد أن يذكر. ولم نسمع يوما أن كنيسة بنيت وبعد 5 أو 6 سنوات احتاجوا إلى توسعتها وإلى تكبيرها، كلا، بل ربما باعوها أو باعوا جزءا منها. لكن امضي إلى المساجد لترى المسلمين قد اجتمعوا يصلون ويتعبدون لربهم، وربما صلوا في الشارع وصلوا في شدة الحر وفي الشمس، ويحضرها أحدهم لا لأجل دنيا يصيبها ولا لأجل شيء من المال يحصله، إنما يحضره لأنه سمع المنادي يقول حي على الصلاة، حي على الفلاح، فيقول المؤمن الصادق في نفسه كيف يناديني ربي بأمر ويقول صلي صلي، حي على الصلاة، حي على الفلاح، ولا أجيبه. كما قال محمد بن خفيف أحد شيوخ الحنابلة في عصره لما أصيب بمرض الفالج قبل موته بفترة، يعني مرض الفالج مثل الشلل النصفي، فكان إذا أذن للصلاة قال لهم احملوني إلى المسجد، فحملوه مرة ومرتين و3، ثم قالوا له يا شيخ إن الله قد عذرك، لو صليت في مكانك، أنت مريض وعليك مشقة في الذهاب إلى المسجد مع مشقة الطريق، لو صليت في مكانك. قال سبحان الله، أسمع منادي الله يقول حي على الصلاة، حي على الفلاح، ولا أجيبه، احملوني إلى المسجد، إذا سمعتم النداء ولم تروني في الصف فاطلبوني في المقبرة. إذا سمعتم النداء ولم تروني في الصف، لم تروني أقبلت وأصلي معكم، ابحثوا عني في المقبرة، أنا مت.